بقي لاباس؟ والله الحمد لله. شكون اللي قال لك انا ماشي لاباس؟ الحمد لله، هادشي اللي بغيت لك. الحمد لله، وليت لاباس. دايرة بخير؟ الحمد لله. اسمك الله؟ زينة. زينه، شحال في عمرك؟ في عمري 20. 20 ولا 20؟ 20 20 20. زينب، زينه، 20 20. شحال، فين ساكنه؟ ساكنة في la France. فرنسا. وشنو كديري في الحياه؟ عندي ديبلوم تاع restauration، عندي ديبلوم تاع la vente، ودركا راني بغيت ندوز على l'esthétique. انت ماشي مغربيه؟ Si si، انا مغربية. منين؟ المغرب. لا، في اه، زعما البلاصة، اسمح لي، الحسيمة. انت من الحسيمه ولا من الشمال؟ Non، من الحسيمة، juste عندي شوية شوية العربية مخلطة، parce que كما نقول لك تعاشرت مع ناس ديال الشمال، ناس تاع وجدة، تاع l'Algérie. C'est pour ça شوية تلقاني نهضر مع كيما les Algériens، شوية comme les Marocains، parce que انا normalement la famille تاعي ما كيهضروش العربية، نهضروا ريفية بيناتنا. واش كيهضروا؟ ريفية. ريفيه، OK، مزيان. كتهضري بالريفيه؟ اه. هضري نسمع. من تزركينا خص ريفيف. قولي زعما السلام عليكم، انا فرحانه مع الفقيه وفي البرنامج وهذا العفريت هذا الله يعمر هذا، قولي. المهم السلام، نيشوري غدا قرفقي كي البرنامج، الله يعمرها سلعة، الله يعمرها دار، يرحب زاقنا قاسم بلي انت tranquille كي جا. وعلى الريفيه كيقول الله يعمرها سلعه، كيقولوا هكا الريفيه هذه. ولا هكا. سول الريفي يقولوا لك، لما متيقنيش ولا شي حاجة. لا لا لا، كلك ثقه، الحمد لله. واخا، قولي لي، مفيته مزوجه؟ Non، jamais. ما عمرك ما تزوجتي؟ ما عمرني تزوجت. وعلاش، مالك؟ ما مازال ما كتبش، en plus 20، يعني انا نشوف الزواج من 20 الفوق. من 20 الفوق. واه. مقتنعة؟ شا قلت؟ دابا انت مقتنعه بالزواج؟ Non، دابا ça va، si لقينا ولد الناس اللي كتب لينا، اللي يجي معنا، pourquoi pas، علاش لا؟ واخا واخا. انت زايده في فرنسا ولا؟ اه ولا اه. يعني والديك قدام في فرنسا؟ اه، en fait انا تزاديت في فرنسا، mais après رجعنا للمغرب، قرينا تماك، فهمت، قرينا العربيه، قرينا في باش ناخذوا القران، باش نوليو نقروا العربيه، ناكلو، après رجعنا. هاكا، مزيان. الزمر اللي كتقول قبيليه جزائريه، الشرف لاي واحد تكون، شرف لاي وحده تكون قبيليه جزائريه، شرف ليها. ولكن السيده راه هضرت بالريفيه، الزمر، واش ما كتسمعش ولا؟ شرف لي انا، بالعكس، انا ما عنديش شي problème، زعما ما عنديش مشكل مع les Algériens ولا شي حاجه، بالعكس نكون جزائريه نقولها. شكرا ماستر، شكرا. شوف، الشرف لاي بنت تكون جزائريه وشرف لاي بنت تكون مغربيه ريفيه، ولكن السيده راه ريفيه، راه هضرت بالريفيه، ما كتسمعش. واخا خصني نكلاكسونيك شي كلاكسون ديال الكاميو باش تبدا تسمع مزيان. راه كتبان لي خصك شي صدمه، بحال ملي كيكون شي واحد غيسكت ليه الكلب وكيديروا ليه دوك ديال الضو باش كيتهز باش يبدا يسمع مزيان. قولي لي يا اختي، انت عزبه ان شاء الله؟ واه، لا لا، آه. الحمد لله. ما عمرك ما تصاحبتي في الحياه ديالك ولا شي حاجه؟ Non، في déjà عرفت الناس، mais après ما وصلتش ديك مرحله، فهمتي، يعني ما وصلتش ديك مرحله انه ندير شي حاجه، mais déjà عرفت الناس. اي بنت ما طلعش شي وحده تقول لي عمرني عرفت شي personne، عمرني هضرت مع شي personne. راه كاملين هضرنا مع الناس، عندنا des amis، هضرنا مع des collègues، نعرفوا الناس، après ماشي شي حاجه، non. اش غديري ديال العظام؟ شتي باغا ديري؟ شنو؟ Non، mais كاينين اللي يديروا شي حوايج ماشي. اليوم ان شاء الله علاش غديري؟ ما عندي ما ندير انا. انت الحمد لله صار المهستر، شكرا. قولي لي، مبليه شويه؟ Non non non، انا هذاك الشيء كاع ما عندي معاه. ما عندكش معاه؟ ما كديرش داك الشيء ديال الضوء؟ Non non non، كاع. عندك تنكريني في وجهي. Non، انا ما نكذبلكش، والله ما نكذب عليك ولا شي حاجه، non. نقول لك une fois في حياتي جربت واحد هذيك تاع الضوء فاش كنت mais جربت، non، ما استعملتهاش صدق، والله ما استعملتها. وشنو؟ ها يقولوا لي هكا هكا جربي. قري قري، شوف. شنو نقول لك السلفقي؟ قولي لي، قلتي ما عمرك ما درتي ودابا كتقولي لي جربت. يعني هكا صاحبتي وحده نعرفها قالت لي هاكي، قالت لي هاكي جربي شوفي. تيريت عاد بقيت كنكح الليل كامل وانا نكح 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 نكح. طيب، mais انا ما رانيش في داكشي، ما عمرني زعما قربت لي، عمرني استعملته، عمرني، فهمت اللي بغيت نقول لك؟ واش داك لعندهم؟ ايوا راه هي عطاتو لي عقل الصغير، كانت عندي شي 16 عام، عقل شوية كان مفروح. واخا، وكتصلي ولا ما كتصليش؟ c'est ضروري. كتصلي؟ نسي كنصلي. مزيان. وهاد الولد اللي باغا تزوجي به خصو يكون في اوروبا؟ Je préfère يكون في فرنسا احسن ولا بلجيك. ولا ما كانش في فرنسا؟ ايوا je préfère زعما نفضل انه يكون في فرنسا ولا في بلجيك. ما كاينلاش نكذب نقول لك non، زعما ما عنديش مشكل ولا شي حاجه، non، je préfère يكون في فرنسا ولا في بلجيك. فرنسا ولا في بلجيكا؟ Non. وشحال خصو يكون في عمرو؟ ما بين 25 حتى 37، في الثلاثينات هكاك. وإلا كان بليدار تقبليه؟ Si، non، ما عندي مشكل انا والله. شوف السي الفقي، on est tous des blédards، ولا رانا كاملين بليدار، كاملين حراقه، حيت حنا ماشي في الارض ديالنا، سوا تزادينا هنا، سوا كنا في شي بلاصة اخرى، سوا والله شي الا حاجه. شوف ها. Non والله. ارفع اليك القبعه، ها برافو، والله الا برافو. والله انا ما عنديش ديك mentalité، ما انا بالعكس، والله نلقى شي وحده تقول شي واحد حراق ولا انت هادي. ماشي من داك النوع ديال البنات اللي كيقول تقول ليه mais non، tu es dégueulasse، tu as pas de papiers. Non non non، pas du tout، non والله. انت ما كتدفليش؟ علاش واش؟ فرنسا عيطوا يدفلوا. Non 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 non. ما عندهم البياجات كثار، كيخلصوا بزاف، عيطوا يقول bref bref. كاين فاش كيخلصوا بزاف كيجيو، ça y est، فاش كيهبطوا للمغرب كيمشيو على ال péage، كيبقى خلص هنا، خلص هنا، خلص هنا، ça y est، فاش كيوصلوا للمغرب كيطلقوا عليهم bah oui bah. وديك الساكوشه هنا وصافي، 3 عام ما مشيت المغرب. واخا، ما عندهاش مشكل. تحية الجالية في فرنسا، خوتنا وحبابنا، تبارك الله عليهم، الله يسهل عليهم ويسهل على الجميع. واخا، قولي لي شحال خصو يكون في عمره ما بين وبين؟ ما بين من 25 الفوق حتى ل 30، 35، 36، 37، 38، ما يكونش فايت الثلاثينات. من 25 للفوق. واه. يكونش فايت. ما يكونش فايت الثلاثينات، واه. يعني تالي 39؟ 31، 32، حتى ل 37. واخا، معانا زينه، 20 عام، ساكنة في فرنسا، ريفيه، ما عمرها ما تزوجات، باغا شي ولد الناس. طبعا بغيتي مغربي ضروري؟ C'est ضروري. هاكاك، بغاتو مغربي، باش من الناس اللي معنا خوتنا الجزائريين ولا خوتنا التوانسة ولا خوتنا من اي مكان مسلم. الاخت احتراما للجميع بغاتو مغربي ولد بلاده، باش ما توقعش الخلط لهم. فاذا كان شي ولد الناس مغربي يسكن اما في فرنسا ولا بلجيكا ويكون العمر ديالو من 25 عام لفوق. شكون اللي يسكن في فرنسا ولا بلجيكا؟ واحد التونسي قال لي العنصريه. يا اخي لا، بالعكس، ماشي عنصرية هذه، هذه مسالة الاذواق. هذه الا كنتي تدخلها في العنصريه، يعني كنصحك انك شوية تنور العقل ديالك بالمعرفه، لانه كاين فرق ما بين العنصرية والاختيار والذوق، ما عندها علاقه. هي بغات ولد بلادها يفهمها وتفهموا في اللغة وتفهموا في الطقوس وتفهموا التقاليد. وكنصحك انت التونسي تاخذها تونسية افضل لك، عادي. عافاك نادر، تفضل اخويا نادر. ما عندها حتى علاقة بالعنصريه، بالعكس، توانسة خوتنا وحبابنا. السلام عليكم. سير فقيه، لاباس، بخير؟ دير اخويا الكاميرا ديالك. دابا هي الاولى. تفضل. يعني دقيقه، انا معاك دابا خويا، السلام عليكم. فين ساكن خويا؟ خويا بلجيكا، بروكسل. دير اسمح لي. زيد عليا لا. لبس اخويا، لبس شي قويميجه ولا لبس. دابا كنت لابس بيجاما، قطع عندي، ها انت باش تعرف، كنت لابس بيجاما، قطع جاها البرد، غطيتها ببيجامتي. Ça va مزيان بعدا خويا؟ مزيان، اموركم هانيه؟ الحمد لله. بارك الله. سمحوا لنا على ال retard، الله يجازيكم بخير. مرحبا مرحبا، ال retard انت ريانير. قول لي اخويا، سماك الله. ماشي نادر اسي الفقيه. نادر، شحال في عمرك؟ خويا 30 عام. 30 عام، فين ساكن؟ خويا كنسكن بروكسل. بروكسل بروكسل، وشنو تدير في الحياه؟ خويا راك عارف هنا sans papiers، مرة ال marché، مرة الموقف. مزيان اخويا، المهم الراجل بحال الفاس فيما ولا. كنصيفطو فيها، كنجيبوها اخويا، عايشين الحمد لله، كنصيفطو لوالدينا، ما خاص حتى شي حاجة لا هنا لا في البلاد، الحمد لله. هذا هو اللي كاين، مكسي واكل شارب، هذا هو المهم. هذا هو المشكل. وقول لي اش بغيت نوصل، كتكمي، كتشرب، كدير شي مصيبه، قولها. كنكمي الكارو، هذه اول حاجه. كنت déjà كنخرج باش يقدروا الناس يدخلوا ال profil ديالي شي حاجه، كنت كنخرج، كنسهر، كنمشي les boîtes، كنمشي les cabarets، mais الحمد لله دابا صافي، دوزنا، dépassينا داك le moment ديال الخروج ديال السهر. واخا، وكتصلي؟ لا. ما كتصليش، مزيان. تلاقيت انت وياه، واخا، هضر. انا شنو انا؟ انت كتصلي؟ اه. صافي، مالك على سلامتك. انا ما نبغيش، انا ما والله سي الفقيه ما نبغيش واحد ما يصليش، ما نكذبش عليك. حنايا شوف باش سي نهضروا واقعيين، الصلاة والهدايه. يقدر، اسمح لي اخويا نقول لك، يقدر تكون فيك بليه ولا شي حاجه، فهمتي، البلية تحيد، ولكن après الصلاة هي c'est le plus important. الصلاة اختي، شوفي، باش نكونوا فاهمين، الصلاة ما قلتلكش ما عمرني صليت، وما قلتش بانني راه قاطع يدي من الرحمه، الحمد لله والله القسم. كتجيبها واحد الوقيته كتبدا تصلي، كتقطع، عاوتاني كترجع تصلي، عاوتاني كتقطع داكشي عاوتاني. فهمتيني، نهار غتجي الهداية بنيشان، راه بنادم غيشد الطريق الله الحمد لله نيشان. ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله، كتمشي بنادم كيمشي بداك الشيء اللي ميسر له سيدي ربي، واللي دارها الله هي اللي غتكون ان شاء الله باذن الله. C'est vrai، ان شاء الله. واش ما عجبك ولا ما عجبكش؟ عادي، عجبني ما عجبنيش، ما عجبكش عادي عادي. مشكل هاني يا اخي. حتى هو راه كيبان لي عادي لك خاطرك، راه ما عجبتيش حتى هو. c'est عادي، كل واحد والاذواق ديالو. ياك ما عجبتك انت؟ سي الفقيه، كلمات ما عجبتنيش وكلمات ما عجبتينيش ولا ما عجبتكش ما كتعنيش بلي راك خايب. شوف، ما عجبتوش بعضياتكم بجوج، بجوجكم ما عجبتوش بعضياتكم، صافي. هو الله يسهل عليه في بنت الناس، وانت الله يسهل عليك في ولد الناس. هذا ما كان، ما يمشي في باب ان شاء الله، ما اصلا ما غنيتليش، حنا صيفطنا. ها انت شوف، انا درت لك abonné، غنطلعك راسك ودير النداء لراسك. مرحبا، حنايا كنديروا داكشي اللي دار الله الحمد لله. حنا الله يسهل عليك اخويا، الله يسهل عليك العزيز. مرحبا. هذا هو الفضل وراس المال. وجهك عز، الله يكبر بك. والله شوف، الرجال تلاقاو والجبال ما تلاقى، الحمد لله. الله ينورك خويا، تحياتي. ولا يطول عمرك ولا ينورك ولا يدير لك اللي فيها الخير، ربي راه مع الجميع. يلا، هو ما عجبكش وانت ما عجبتيش وهي غاده، هادشي اللي كاين. خوت، شكون اللي مهتم؟ بغينا شي انسان يكون ساكن في فرنسا ولا بلجيكا. شكون اللي ساكن في فرنسا ولا بلجيكا وعنده ما بين 25 و 30؟ شكون اللي ساكن ما بين فرنسا وبلجيكا؟ هو زكريا من الصباح هو يفرطط ولا بغى يريح. السلام عليكم سي بخير. اهلا وسهلا. كي داير؟ بخير؟ الحمد لله. عجبك حتى ال fauteuil؟ ما بقيتيش باغي تمشي ولا؟ فين؟ والو، انا عاد كي داير؟ بخير. راني خدام، لقيت تقول باك ال fauteuil، راني خدام لقيت. كي داير؟ بخير؟ ها انت ضربني. لا لا، حاشا. هاك. حاشا. هاك صوتي ما ياك. حاشا حاشا صدقي. مسح الكاميرا ديالك بعدا، مسح الكاميرا. هي. قول لي اخويا، سماك الله. مزيان لقيت، سميتني زكريا. زكريا، شحال في عمرك زكريا؟ عندي 37. 37. قولي لي عجبك؟ Oui. Ça va. Ça va. شوفوا بعدا، شوفوا. واش هادي، واش انا كان نسولك على حالك تقول لي ça va؟ شنو هاد ça va تاني؟ زعما عجبني وما عجبنيش en même temps. شوف، عا خرجي من رونتك، عجبك ما عجبكش، ما كاينش عجبني وما عجبنيش، كاين اه. الصراحه ما تكذبيش، كاين اه كاين لا. ما عجبكش، صافي، تطلع تنطلعك لراسك، صافي. يبقى حي. هاد الدبانه ديالها قربت تسخن، عسير بقات لها عنوبه وحده، بقات لك عبيطينه وحده وتشعل الحمراء. في هي اللي بقات لك. عاودي عاودي النداء ديالك، عاودي. علاش؟ وعاودي النداء ديالك، الله يرضي على بنتي، عاودي النداء. نعاود النداء ديالي؟ اه، عاودي. زينة، 20 عام. زينة 20 عام. والله أو non. قاعدة حرشي معنا شويه، راه الدنيا مزيرة. السلام عليكم. زينة. وعليكم 20. السلام. ويا دير الكاميرا دير. اي مرحبا، كنبان ولا لا؟ عارف عمرك اكثر؟ انا 28. 28، مزيان، هذا زوين. كي دايره ستي الفقيه؟ واش انت باغي تزوج؟ نسى السي الفقيه. ان شاء الله. طالع بالمعقول. ان شاء هنا. الله، bien sûr. باغاه؟ باغا، زوينه تبارك الله. شكرا، ربي يحفظك انت. واش باغا ولا ما باغا؟ اه. هكاك. اسمك الله؟ سميتي عبد الله. عبد الله، شحال في عمرك؟ 28. 28. اش درت دير في الحياه؟ حلاق، déjà طلعت معاك ذاك النهار آه. هي واش درتي؟ ما جابش الله. اه، ما جابش الله. عليك انت، اجي اجي اجي. شنو؟ هبط هبط يا جلك حال، هبط. مشى. هبط يا جلك حال، هبط. بغيتي نتبعك ليه ولا؟ لا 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 لا، السي الفقيه هو الاول. اجي نقول لك، لا مالي انا، اش بغيتي ديري بيا انا ما وانت وشوف، ماشي شي حاجه، خاصك تفهمني. قلت لك السي الفقيه هو الاول، والله حتى راك عزيز علينا، المغاربه كاملين عزيز علينا. انا اللي فديتها في قلبي، راهي جالسه حدايا، فديتها في قلبي. ربي يخليها ليك. صافي، انا راه وقلت لك واش باغاه باغاه، سيري عنده. قلت لك لا عجبك زعما تزيد عاودي النداء ديالك، لا، عاودي النداء ديالك. زينة، 20 عام، زينة 20 عام، ساكنة في فرنسا، إيه، زادت في هنا، كبرت في المغرب، كبرت شوية في المغرب، après شوية هنا. مهتم بها. وهذا السي خصو يكون فرنسا ولا بلجيكا، ياك؟ اه، فرنسا ولا بلجيكا. هاكا، شكون اللي كاين في فرنسا ولا بلجيكا وعنده 25 عام الفوق؟ شكون اللي كاين في فرنسا؟ الفقيه. نعم. والله والله ما كنكذب عليك، والله ما بغيت زعما شي حاجة، والله طارق زوين ما شاء الله والله. المهستر خويا، الله يحفظك، الله يكبر بك، نعم. قلت لك راك زوين ما شاء الله، منور منور. الله النور خارج لك من وجهك. الله يحفظك اختي، الله يجزيك بخير. والله. بارك الله فيك، الله يكثر خيرك. قول للمدامة والله ما ديرش شي حاجة، زعما ما ديهاش منا قلة صواب ولا. لا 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 لا، الحمد لله، كاينه الثقه، الحمد ذاك لله. النهار والله كنتي شاد الطريق، كنتي دزتي من فرنسا، قلت واك وكان عندنا ال contact ديالو، كنا عرضناه يجي يشرب عندنا قهوه، نعرضوه للدار والله. الله يحفظك. لا، السلام عليكم خويا. وعليكم السلام. خويا، الكاميرا ديالك. دقيقة رفقي، راني كاين في بلاصتي، الله يجزيك بخير، شعل الضوء. فين ساكن؟ بروكسل؟ لا، كاين في مونس. وكاتب بروكسل انت. كنت في بروكسل، دابا تحولت لمونس على حساب الخدمة. يا ريفي. هنا دقيقة الله يجزيك، لبس التيشيرت ديالك لا سوسي اكادير. اه، تحيه لسواسه. الله يكبر بك رفقي، عاد هاد دقيقة الله يجازيك فاشي بخير. طاجين ديال المعزي. مرحبا، كلشي في سيدي بيبي، مرحبا بك رفقي، الله يا ودي. سيدي كلشي بيبي؟ سيدي بيبي، فاش كاين طوز الملح ديال المعزي يا رفقي، الله يهديك السوس. ماشي سيدي كوكي؟ بحال بحال. صيفط لي الكاميرا رفقي، الله يرحم والديك، ما كنعرفش ليها. واخا، تفضل. ما وصلني والو. الله، راه صيفطها لك، صيفطها لك، صيفطها لك. ما وصلني والو، فين هي؟ ها انت، ورك على التصويره ديالك. هاني وريت عليها. تفضلي الحليب السي الفقيه. الله يغبر لك الرويد. اش داكشي تما؟ قلت لك تقضى لي الحليب. عبد الله يغرق لك الرويد تاتي.